السلام عليكم. شرح كامل عن الدراجة الكهربائية والكف اللي موجود بيها، الكنترولر أو الكنترول. وهذا الشرح بالرسوم المتحركة، يعني موجه هذا الشرح للفنيين، يعني أهل الصيانة، وللمبتدئين، لأن الشرح مبسط فعلا، وكونه بالرسوم المتحركة يعني مواقع الأعطال أو الإشارات راح تكون سهلة. نبدأ على بركة الله إن شاء الله نكون موفقين بهذا الشرح. مثل ما أنك شايف هذا الكنترول، مكوناته، دوائره الكاملة، وهاي استلاكه وطرق التوصيل راح نجي عليها. تعتمد الدراجة الكهربائية على الكف، هذا الكنترول، والمحرك والبطاريات. هذا من أهم العناصر اللي لازم يكونوا موجودات بالكنترولر. شغلنا بالمفتاح الكونتاك اللي مأخوذ من 72 فولت، وهذا مقبض السرعة، من المفروض يدور الدولاب. هذا الشيء معروف عند الناس كلياتها. طيب، نجي على الأعطال، لأن احنا هذا الشرح يخص الأعطال. لما أنت تشغل وتدور، مثلا أنت بدلت الكنترول، عطل عندك الكنترول، ركبت واحد ثاني وصار يعطيك نتة، انتبه، تشغل ما يدور مزبوط. مباشر روح على الثلاث أسلاك هاي الرئيسية اللي موصوت على المحرك، وصير بدل مواقعهم، لأن أنت بدلت الكنترول، جبت واحد ثاني. من المفروض من المحتمل ما يشتغل على نفس الألوان، يعني لازم تبدل الأسلاك. أما تبدل أسلاك الفازات الرئيسية السماك هاي، أو أسلاك الحساسات الثلاثة، الأحمر الأخضر والأزرق والأصفر. إذا ما دار معناتها الكنترول مو له، يعني ما راح يصير. يعني هذا يكون مثلا أنت دولابك 120 درجة، وجايب له كنترول 60 درجة، على هالشكل ما راح يشتغل طبعا. فلازم تجيب نوع الكنترول نفس المواصفات اللي على المحرك اللي عندك. هاي نقطة حفظناها وعرفناها إن شاء الله. ننتقل على النقطة اللي بعدها. أحيانا يتعطل عندك المحرك، تصير تدوره بيدك ما يدور، يعني احنا نسميه عضلة مغناطيسية، دوره ثقيل بالحيل. هذا العطل يا شباب 100% واحد من ترانسطورات الكنترول. هذا الترانسطورات، واحد منهن أو اثنين، يعني أو أكثر من مجموعة، أكيد العطل منهن. بدك تروح تفحص هناك، تقلب الكنترول، تفكه، وتصير تفحص، تشوف المجموعة اللي بيها عطل، والشروحات حطيناها سابقا شلون تسوي أو شلون تبدل هذا الترانستور. المجموعة تلاقي بيها العطل، فك الترانستور، حطه على طرف وشغل بدون ما تركبه، ما في مشكلة، لأنه يعتمد الميتور على اثنين من المجموعة. بس اشتغل خلاص. عرفت انت المكان، تجيب بداله ركب، او اذا ما عندك خلاص خليه على اثنين بس. لا تجيب واحد مختلف، خليه على اثنين افضل من انك تركب واحد مختلف. هاي شغلة. بعد ما تبدل الترانستور، انت انتقل على دوائر القيادة. شايف دوائر القيادة وينها؟ تنتقل على دوائر القيادة، مقابل الترانستور اللي فكيته انت، افحصهم مزبوط. هاي الدوائر هي عبارة عن مقاومات اس ام دي، وترانستورات ان بي ان وبي ان بي، اس ام دي وديوتات. تفحصهم بدقة وعلى مهل، مقابل الترانستور اللي انت فكيته. تفحص هذول بالافومتر. طرق الفحص يحتاج شرح مستقل، فانت لازم تكون متعلم شلون تفحص، وتجي تفحص هنا. بعد ما تفحص تأكد انه يعني بالعادة بمقاومة هاي اثنين اثنين تضرب، او ترانستور يعني يضرب. فانت تأكد للأخير انك يعني فحصت دائرة القيادة، وبعدها عاد جرب شغل، اوصل وشغل. طيب، هاي نقطة انتهينا منها. النقطة الثانية، موتورك شغال ما بي شي نظامي، لكن عزم ما بي، يعني ما ضل بيعزم. فالعزم حبيبي من وحدة من البطاريات
إذا تعبانة خلاص راح تأثر على كل الميتور. إذا وحدة بس تعبانة راح تقطع الطريق وما يضل بيع، أو مو وحدة يعني مو شرط تكون بطارية وحدة، م- لربما أكثر من وحدة، ممكن اثنين أو ثلاث أو نص أو معظم البطاريات أو كلياتهم ضعيفات. إذا كانوا كلهم ضعيفات راح هذا العزم بسبب البطاريات. طيب، إذا أنت عندك البطاريات أنت تعرفهم جدد وسليمات وما بيهم شي، ومع ذلك ما بيعزم، وين المشكلة؟ المشكلة تكون بمكثفات العزم. هاي المكثفات شايف هنا مقابل ترانستورات ثلاثة تجي أو اثنين أحيانا وواحد صغير، هاي يكون بدها تبديل. بدل بنفس الأرقام، حط 100 فولت على 470 بشكل عام، هذا الرقم هو الدارج أكثر شيء. حتى لو كان 80 فولت حط له 100 فولت ما في مشكلة. طيب النقطة التالية، شغلت أنت وأعطيت بالمقبض السرعة تحريك وما اشتغل، مع أنه يعني عندك أنت كل شيء تمام، يعني البطاريات، المحرك شغال ما بي شي، ما يشكي من شي نهائيا، تأكدت منه أنت. المسفتات كلهم شغالات ما بيهم شي، يعني الوضع تمام. وين المشكلة؟ بدائرة التغذية. دائرة التغذية شلون بدك تعرف انه بيها مشكلة ولا لا؟ اذا ما بدك تفك الكنترولر تقدر تفحصها. هاي دائرة التغذية بهذا المكان، انتبه دائما. من اسلاك الحساسات بامكانك انت تفحص الخمسة فولت، اذا ما بي 5 فولت معناتها خلاص دائرة التغذية مو شغالة. طيب جيت انت فحص دائرة التغذية كلياتها، اذا ما بيها عطل، هذا اول خيار عندك. اذا ما بيها عطل دائرة التغذية، انتقل على المنظم. هذا المنظم شايفه منظم ال5 فولت، هذا تلاقيه بكل كنترول. طبعا هاي الدائرة مشهورة، يعني هي معظم الكنترولات على هالشكل هذا ترتيبهم. هذا منظم ال5 فولت، انتبهت عليه المكتوب عليه 7 8 الخمسة، هذا أحيانا يكون مسوي شورت. إذا زاد هو ما الخيار الثاني طلع هو ما بشي، معناته المعالج يكون هو بيشورت. تبديل المعالج يعني شوي صعبة مو سهلة. إذا أنت لازم يكون عندك جهاز هو تأير نفس هذا لحتى تبدل هذا المعالج. ولما تبدله تنتبه زين على السنون وانك ركبتن زين بالمكبر. لازم انا اخطأت اكثر مرة وصار معي نفس الشيء. يعني بالنسبة لتبديل المعالج لازم يكون يعني عندك خبرة، او خلاص انت لا تصلح، خذه على فن الصيانة. بالنسبة للباقي هاي الاعطال الشاملة وهاي الاعطال اللي متكررة دائما. تمام. بالنسبة لباقي الشرح بالصورة، شوف انتبه على الاسلاك، جهاز الانذار، السرعات، الاناري، يعني خط الاتجاه الدوران بالعكس. هذا الشرح كله كان بالرسوم المتحركة. يا شباب بالرسوم المتحركة صعب جدا يعني تطبيق العناصر، تطبيق المكونات وتحريكهم. والله مو يعني الموضوع صعب جدا. أنا ثاني مرة راح أختصر على حالي وأصور بالحقيقة أفضل يعني إلي إن شاء الله تعالى. وإذا عجبكم بالرسوم المتحركة وكنتم يعني أستمر ما في مشكلة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.